لا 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 الميمه الميمه، غنسبقك الله يعطيك الستر، غندخل ندوش ما غنتعطلش عليك، ما كنحملش يبرد عليا العرق. لا ويلي حشومه، باش غتخليه يبرد عليك؟ خرجي ضربي واحد الدورة ولا جوج في المدينة على ما نتوضاو اجي. الله يهديك ما تقصحيش راسك، غير دغيا ندوش وعاد دخلي توضاي. ودابا غير قولي لي واش لابد دارك انت من هاد الرياضة كل نهار؟ ماشي حشومه ها؟ صبحي كتروبعي كالعودة على الصباح. ياك صافي ولينا فاتشي الحيوانات العودة، صافي سيري سيري دخلي توضاي وصلينا على الشيطان الصباحات لله. اسمع انا اختي الله يخليك، بارك علينا من هادشي. وين انت ما عيتيش؟ واش شي نهار تقولي بلاش من هاد الرياضة ما عندي اش طلعك منا كاع؟ ويلي وانت شي نهار ما يهديكش الله ودير السبرديله ودير النفس تقول غنمشي نجيب الدويره مع مراتي. وعلاش اختي اش درت ليك؟ سيدي والو، غير هي الرياضة دري راه زوينة والله العظيم، غتولي فرحان والبال ديالك هاني والجسم ديالك غيولي مشدود وتولي تشرف عام في 5 سنين. عام في 5 سنين؟ دابا انت يا اسمهان مازال مراهقة ياك؟ دريس لا عندك الصح. دابا راه اللي شافك الحبيبة يقول بينك وبين امي غير 5 سنين. الله يرضي عليك يا وليدي. الناس قلاتو ما كملوا انت فخصني باقي حنا في الصباح من يجي اللي يجي حتى ندير بق، واليوم راه عندي نهار spécial ادريس. نهار الجمعة. ها نهار مبروك وكبير عند الله. يوم خصني بلاتي بلاتي عندك حد حد حد. ادريس اجي اجي والله لا بقات فيك. ايوا نهارك مبروك يا بنيتي. واخدي ويلا خلينا نمشيو. هذا بو المسمن راه يصدق من قادر العطلة هذه، راه الناس كاع كيتجوقوا عليه في الصباح. لا دابا زعما هذاك اللي مجوجه به داير لي مفاجاة اليوم، خرجني للقهوة نفطر. لا والله تنعيط لك صافي، يلا تهلاي بسلامه. مرحبا لاله مرحبا، انا اليوم راه ديالك، فين ما باغا تمشي انا معاك، انا نصوب بك. دابا انت اللي مجوجه بيا. مالي كذبت؟ انا بغيت نفهم واحد خلال المراة دابا كدوي معاها مع قالت شوية وتقولي لي احمد حساك، يعني بغيت تجيني في ودني. عزك الله، وبغيتي تقلب لنا هادشي كله عاوتاني تناقرو وندازو ما فيك اللي تخرجني وخايف لا تخلص وداكشي ديالك دائما اللي انا عارفاه. قول اسيدي من الاول واش انا ديال الخروج؟ انا ماشي ديال الخروج طبيعة الحال، انا ديال النكير. اخ ما غاديش ندوي دابا. دابا غتخرجي؟ حيدي داكشي من فمك. اش دابا بغيت توري الناس زعما انا عندي الفم؟ انا عندي الفم، ها هو ها ها. عكرتي 24 ساعة. كيفاش زعما ما غيتحيدش؟ الله يا بوتي يتحيد اليوم انا ولا هو؟ لا والراجل كيشوف فينا. خديجة ذاك اللعب راه ما عنديش معاه، انا كنقول لك خديجة لا خرجتي ما حيدي داك الشيء من فمك. عادل ما بقاش عندك corn flakes؟ شنو هو هذا؟ ديال Nutstck. هذا غيكون ديال شي واحد. وحلو باش تشوف شنو فيه. لا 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 لا، ولا كانت فيه شي حاجة ومشات داك الشيء ونولوا ميتين. الله يهديك يا عادل. درا ديال عمتي. لاله اسمهان. وجات عندي بدات داك الشيء الاخر. شكون الاخر؟ تشيكس. وتشيكس داك بطاطا زيزوار لسعد. بلاتي نسخرك واحد السخونه. شنو؟ ديري ليا معاك هذيك اللي سميتها رفيعة. رحيمه عادل، رحيمه. دي ستاك ونرجع. الهام وفين؟ ما في العين فين عميتو؟ عاد دخلت من الفوتيك تناقرات شوية مع المهم وراكي عارفه كيف القاعدة، كملات بالولد ودخلت الدوش عاوتاني. يتوب المسكه والله الا مشهيها. طلق بركة من البساله هادي راه صيفطها عادل رحيمه. عربوا المحبة. اش نقول لك؟ شنو بغيتي عمتك ما قلتيش لي؟ نسات هذا عند عادل. ديري وقلبات الدمع عليه وكيسحب المهم اللي خباتو عليه. شوفي كي جات الوالدة في التصويره بوكسه واعرة. ما تقولش لي اليوم l'anniversaire ديالها. عرفتي شنو؟ عندي plan واعر، يلا معايا. كنا غنزقلو. دابا هالعار قولي لي دابا حاجة وحده، دابا حنا اش جايين نديرو هنايا؟ واش حنا مخيمين ولا مدوزين عطله ولا اش كنديرو؟ اش كنديرو؟ ما عرفت، انا ما بقيتش فاهمه. خرجنا للقهوة صحة سلام كاين الناس جالسين شوية تا وليتي كتعالى وكتغوت، ما فهمت والو. دوزي للدار. لا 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 انا مسطي وكنضرب بالحجر وصيت لي البرد في راسي زعما عاد كنوض. وما عرفت ليك انا فاهمه. ملي جلسنا عباد الله التليفون لاصق لك في ودنيك او ثاني من السعديه دوزي الفاتحة، ثاني من الفاتحة دوزي السعديه، كلمة واحدة ما سمعتهاش منك. ولي يا احمد وليتي كتغير من التليفون. تقضي حاجة راسك غير منك. حتى نيت. هيدا حيت دابا هي اختها غادي تزوج، وانا كنعرف ديك النكافه اللي كنعرف، عرفتيني، غادي نقول لهم باش عطيو واحد التكشيطه زوينة عندها يلاه خيطات. اختي فريدة كي دايرة؟ اي كي لاباس؟ لاباس اختي لاباس. اختي راه حنا في عطله، سيري خدي حاجة راسك، سيري شوفي اش ديري. الا زدت معاك نهار واحد اخر في هاد الدار انا حماره. الو فريدة، وين الشي كيشد فيك؟ قال لي تنتن غنشد فيها مزيان. يلا. واش دا الوالد؟ انا موجود، يلا مشينا سيدي. فين غاديين؟ احنا غادي نمشيو دابا للمكناس لان كاين واحد الماتش واعر وما خصناش نفلتو. الماتش؟ متاكدين التاريخ بهذا الماتش؟ 7 اوت اليوم. اليوم راه 7 اوت. 7 اوت ولا 8، انت راه بحال بحال. يلا يلا. يلا سير. المهم راه غادي نتعطلوا. المهم حتى هي غتشوف الماتش. لا، انا غادي نشوف ولد عمة راجل بنت خالتي اللي في الحاجب، صلة الرحم بنيتي فيها الاجر. اسمها اسمها، قولي يا حبيبه خاصك شي حاجة نجيبها معايا من المكناس؟ لا الحبيبة ما خاصها حتى حاجة، غير سيروا بصحتكم الماتش. زيد امي زيد، اجي لهنا. المرة قلت لك ما تبقاش تسبق امك، سير امي. واش بدينا فيه عاوتاني؟ اسكت هنا. ما بقيت انا غادي حيد. ما بقيت انا نسيت حسب الزبالة ديال الفلوس تقولي زيد العم. شي نتوما والله تمثالي نقبكم وكتسحبوني انا بحالكم. ماما راه خاصك تبيني ليها بانك classe وقلبك صفا من الحليب. ايوا اختي انا dégueulasse، قلبي قطران رقيق كحل وما كنسواش، قلبوا عليا. شحال من مرة الهام كنقول لك ما بقاش تصدعي راسك معاها. انا بعدا بغيت نعرف اش دخل حماركم الاسبوع الفراس. السيدة ياك عندها ولدها وعندها راجلها، يديروا لها خويا عيد ميلاد ولا يديروا لها تابوكلي بالكحل. ما كاينينش، مشاو للمكناس باش يشريو لها ال cadeau. اياه تا المكناس la chance qui danse. ايوا بنيتي غير باش ترتاحي، عمتك مسكينه راه كاع ما متورخه، راه مسحبات له ان داك المرة داروا الحل المدنية. يا امك عاوتاني بدات كتدخل وتخرج، هي بدات كتدخل وتخرج في الهضرة. انا ايوا خويا الا نسيتي اللي طرا جيب التاريخ تقرا. امك وباك تزوجوا غير بالفاتحة قدام الجماعة، ها قالتها لي امك وعمتك اللي فوطات الحاج قالتها ليا، وانت براسك قلتيها ليا فريد، نسيتي؟ ها عقلتي ملي كنا في بلاج النحلة بلا ما راه الهام كانت باقا صغيرة ولابسه maillot vert électrique. انا نوضي نوضي يا بنتي منك راه فايت فيها عدول، نوضي قدام يلا. انا عدول يلا، وحيت انا عدول خاصني نعرفكم اش كديروا واش كتبلانيو. رشيد عندك عاوتاني ديريه مالح بحال ديك المرة، رانا ما عزيزاش عليا الملحة. سليماني ترى الطاجين باسل حاصل ما فيه لا ملحة لا والو. عرفتي اش غادي يجيك مليح؟ ديريها لاله مسوس ودردري جهتك بالملحه. هي شنو هادي الدار الساعة وهو باقي سخون؟ ايوا دير تاني بحال السيمانة اللي داز، بكثرة الزربه تحرقتي فمك. سليماني داك المدير الجديد مالو؟ قوي صحيح شوية ياك. واحد الكنيمه هذاك بزاف باش تخرج الهضرة منه ومكارفص على ديك المراة. والله ديما خلق. عقلتي يا سليماني ملي كنا كندافسوا عاود تقاطعوا الهضرة بالشهوره ما كنبقاوش ندويو. كان السي حسني الله يجازيه بخير ومرته مغنيه كيدخلوا عندنا وهازين واحد التبصيل عامر بغرير، ايوا والصينيه عامرة باتاي، ياك عقلتي ولا لا؟ وكيطلبوا ضيف الله. هما يبقاو يطلبوا فينا ويبوسوا فينا ويعنقوا فينا ويرميو علينا في العراق، وحنا والو ولا كنبغيو نتصالحوا ليهم. وهذا وقت اخر رشيده، دابا هلك وحبابك الا دابستي كيقول لك حلوا لهيه تغاوتوا ولا تقاتلوا، حنا ماشي شغلنا. والله ما كذبتي، انا بعدا كون عندي باش ندير شي زرده كون ديتها ليهم وصالحتهم مساكن. ديري واحد القضية، هاد الطاجين دابا ما بغاش يبرد، عرفتي اش غديري؟ هزي الطاجين ويلا نمشيو لعندهم ونطلبوا ضيف الله. هي اللي ما تعاود. الو لاباس عليك؟ الحمد لله، شكرا اللي تفكرتيني. لا لا غير بوحدي. كلشي مشى لمكناس. هي غتجلس، يا غير سمعت مكناس هي الاولى وجدات ومشات للباب. فهاد الشيء الصفارات كيولي عندها 15 عام. ومن الاخير وبقات هناك وبانت لها حتى انا غترقدني هذا النهار، حيت ملي بدات العطلة وهي كترقدها الخضرة ها الزيتون والغلب الله. شنو كندير؟ نطلع الصباح وانا كنشرب في اللويزه باش نتكالما، غير الحالة ديالي البنج وما يقرش فيها. لا اللي معصبني هو ادريس نيت، الراجل اللي كنتسنى بركته هز ولدو وقال من هنا داز. بالحق عرفتي شنو؟ هاد النهار ما عمرهم ما غينساوها في حياتهم. عرفتي اش غندير لهم؟ سمعي وغير سمعي صاحبتي، ما مسالياش. فين غيديك؟ ياك وغير انتي وياه الراس في الراس. سعداتك بالصحة بسلامة سلامة. الحرام الزهر شو جاب الراجل لاباس عليه ومو ميتة. باكبور شنو كيعجبك في العرض؟ كلشي ديال الانوي وفيه كلشي. طايله زوينة هذه، كلشي ديال المشاش. ملي جيت وانا كنضرب في طون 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 طون. كوزينه هي قدامك ندير فيها اللي بغيتي. ما انت محل يديك ولا كتاب طاحو؟ اييه جايبني انا عبده نخدم عليك هنا. لا جايبك انا مزاب ماشي عبده. مزابيه عمر بها فمك. ولا كنتي مزابيه حره خص يكون عندك كتاب. عندي كتاب يلا زيد زيد عليك يصفق زيد. السلام عليكم طالبين ضيف الله. سي احمد. سليمان كي داير معاك؟ بخير لاباس. بغيتي شي ضياف؟ راه جينا نتشاركوا على الطعام. شناش محنتي راسك؟ والله الا الخير موجود. قبل ما تشاركوا الطعام نعلو داك الشيطان، ولا بغيتونا نعلفوه؟ اش بغيتي تقول السي سليمان؟ ويلي لا واه السي احمد علاش بغيتي تقول؟ زعما دابا انت داير راسك ما عارف والو ما فاهم والو. ياك لاباس رشيده اش كاين؟ لا والو وليدي، بغيت غنعرف هاد الدريه واش مقطوعة من شجرة، ما عندها حباب، ما عندها طاسيله، ما عندها قبيلة. هادشي اللي بان لكم نتوما، زعما انا ما كاين اللي قرا ليا همي، ما كاين اللي حس بيا، ها ولا حتى انا مقطوع من شجرة وما عندي لا والي لا تالي. لا واه السي احمد قال لك ما عندك لا والي لا تالي. اسيدي انا باك، انا امك. باي من الله اعلم. احنا الرجال ملي كتوصل بينا العظم كنتفرقوا. لا واه لا الشيطان هويلي درك حنا العيالات زعما حنا هما اللي فينا كلشي العيب، نتوما مساكن كتصليو على هيدر السبع. حنا السي احمد الرجال كنصبروا، ما كنبغيوش الطبوحيط ولا الفشوش. اما الا جيتي للبكا راه حنا نعمروا ال barrage اولاد السي احمد. يا كلب حاطف كبير، ها ما حشمتيش؟ ها حنا بالتمره لفمكم وانتوما بالعود لعينينا. يا الجلس الناقص. الجلس الناقص؟ سي سليمان سي سليمان الله يهديك. ايوا جمع فمك حرمش الا سميتك راجل ها تاع السنين. والله اليوم على ما وريتك. لا انت كتفتشي على شي هرده العصا. اي كتفتشي على هرده العصا. انا الحقني وتشوف. يلا ايوا راه تهنيت الفم ياك. ارى العصاسي رشيده تجي نمشيو نشربوا اتاي. بعدا من عافاك اسمع. واه واش نتوما كلكم كتجيو بعجاجتكم ودابا ما اتاي؟ مالها سي سليماني؟ اديها في سوق راسك لاله، شغلك هذاك ديها في راسك. يا لطيف يا لطيف. ما قلتش عيب السي سليماني، سجل لي تاريخ اليوم انا تهانيت. والله لا بقات فيك ادريس. بقاو فيا مساكن تكلفوا وتمحنوا، ها خلاوه زادوا. وحتى حنا الباركه اللي خلونا الطاجين تت. ويلي احمد حشومه فيك الشوع. شنو هو؟ والله تعاوديها بالله. فيك الجوع. واش تاخذي ديجا شحال هادي ما قلتي لي هاد الكلمة هادي والله تتعاوديها. ها العار ها العار العار يخرج فيك. ما ترميش عليا العار احمد. وعاوديها لي عاوديها لي. وصافي غادي تضحك فينا الناس. كيضحكوا فينا الناس مالهم؟ هما فين كيسمعونا نتغاوتو ونتقامشوا انا وياك درك راه يسمعوا فينا كتقولي لي فك الجوع. والله احمد الا بقى فيا سليماني ورشيده مساكن. انا ما بقيتش فيك ما بقيتش فيك خديدي. ها راه فيا الجوع تاني. هو ما كاينش الخبز. تعاودي لي ما كاينش الخبز غتعاودي لي تاني. ويلي صافي سكتنا نمشي نجيب فرشيطه. انا واخا خبابزي جيبي لي الفرشيطه ولكن بقاي جالسة وعاوديها لي. ويلي والله حتى كشد فيا دابا. والله تعاوديها لي. والله تشد فيا. واش خلينا ما نسمعش. ويلي الله يهديك. اخر مرة نجيب فرشيطه. تشوف تشوف تشوف. شنو دابا نضرب راسي في طاجين ولا شنو ندير؟ مالي المحل كاين شي حد؟ مرحبا. اهلا. سي سليماني. لاباس عليك؟ لاباس عليك، صحيحه؟ الله لاباس. يبارك فيك. بارك الله فيك. سي سليماني، شحال الزيت؟ ليترو. يترو. 1000 فرنك. وجافيل؟ جافيل واش الكبير ولا الصغير؟ يترو حتى هو بغيت. 1000 فرنك. سبحان الله، بحال بحال. وهذاك السلك ديال حكا الماء عند المغرب ولا ديال الخارج؟ هذا؟ لا، ديال المغرب. شحال هذاك؟ ودرهم الواحد. رخيص سبحان الله العظيم. الجفاف؟ الجفاف 80 ريال. مزيان. والسفافد؟ السفافد واش الزينة هادو؟ بشحال كيديروا؟ كيديروا 400 ريال. اش كتبيعوهم دابا؟ باقي العيد سليماني، نتوما مزروبين. حتى باقيين كتبيعوا هادشي؟ اييه. ما بقاوش الناس كيصيفطوا carte postale، كلشي بالسيلفي وصيفط في الانترنت، نتوما مازال معطلين. هذا ديال هذا العام ولا العام اللي فات؟ هذا العام. وهذا يا لاله الله يرحم بك ما تخلصيش. انا غندوي بفمي. هذه الثلاجة ديال la glace. اييه. ومالا خاوية راه شهر 8 هذه. غادي ان شاء الله غادي نعمروها. ايوا عمرها، راه كيجينا الصهد ما كنلقاو ما نديرو في هذا الخبز، باين كلشي كيقص. هذا لا الله يرحم بك عندنا هذا الشيء، وعطيني التسعة الله يرحم الوالدين. سي سليماني شوية ديال التسعة الخاطر، راه ال shopping هادو خصني نشوف السلعة عاد نحط رزقي عندك. واه اش غتحط؟ رشيده. من رشيده؟ رشيده لاله ما كدورش في الحوانت، وهي اللي عندها الراجل اللي كيحكمها. ياك سي سليماني، واخا شكرا. حل الريد حل، والله ما كانت رشيده وسليماني لا دقتي. برقيقه خديجة، برقيقه عافاك خديجة الله يهديك. يلا يلا سربي وسربي راسك عديد، سربي راسك. وفقت يلا. سربي يا رحيمه سربي. لا يوجد أي منخرط. ياك أختي لا يوجد. زيدي فقصيني حتى أنت، زيدي فقصيني. يلا يلا الإخوان شوف الله يرضي عليكم، راه كل شيء الله يخليكم يكون بنظام، بنظام وانتظام، راه ما كانش نظام راه ما كاين والو، غنكونوا غير كنخربوا. سي دريس، واه سي دريس، واش التراتبيه في عيد ميلاده؟ فريد واش هادشي ده؟ الوالد وراه عيد ميلاد ماما. صافي سكتنا سيدي. شنو ويلي حتى هنايا عاوتاني؟ قلت لك اسكت. ولو عنده الحق، ياك عيد ميلاد مالك؟ ايوا خا غير عيد ميلاد اختي. شوف انا غادي نمشي وانتم قادوا الامور. عادل تعاود شي نكتة نسمعها ملي تجي؟ واخا سيدي نعاودها. عاود عاود نسمعها، قول شي وحده نشوف. هذه واحد الاستاذة. صافي بارك بلاش. لا سيدي خلي عاود، عرفتي واحد النكتة راك كتقتل بالضحك ديك النهار مشيت عنده الحانوت عاود ليا راك غادي رحيمه. لا بابا، لا عندك بابا، لا عندك فريد، كنت مشيت انا والهام الحانوت وعاود لينا النكتة بجوج، ياك عادل؟ لا ما شفتكمش. هذه واحد الاستاذة كتقري الدراري. واحد النهار وهي تسول واحد التلميذ قدامها، قول لي يا وليدي ملي تكبر اش بغيتي تكون؟ قال لها بغيت تكون واحد الراجل لاباس عليه. قلت له علاش؟ قال لها باش مرتي ما تحتاج حتى شي حاجة، بغات الطوموبيل نجيبها لها، بغات الطيارة، بغات تمشي لبرا، بغات الالماس، بغات الذهب، بغات تمشي للحمام، الشيفورات. قالت لي تبارك الله مزيان ولدي يكون عندك طموح. ويتسول هذاك اللي حداه، قالت لي انت وليدي ملي تكبر اش بغيتي تكون؟ قال لها بغيت نكون مرت هذا. اسكت عمرك اللي باقي تعاود النكت. انا غادي نمشي نجيب سمعان وانتم تخباو. يلا. على السلامة. الله يسلمك. فين هي امك؟ بقات مع حبابها. توحشتيها ياك؟ لا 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 يوريك بزاف داكشي كثير. فين هو سعد؟ ابقى معاها. مع انت ورتي ها نهار كامل وانا كنعيط لك وانت ما كتجاوبش. ها الا مكتوبة لي هنا امراة زائدة في هذه الاسرة خبرني يا خويا. اجي علاش ما مشيتش انا لمكناس؟ واش مكناس انا ما نستاهلش مكناس؟ ما نستاهلش نفوج بحال العيالات كاملين. دريس مالك تبدلت عليا في هاد العطلة؟ وصافي الله يخليك، انا راه راسي مفروع، ما عندي ما ندير بالغوات بلا ما تدي تغوت عليا عاوتاني. والله يهديك، انا راه باغي غنمشي نرتاح كاع، نمشي ننعس مع راسي. سير. ويلي هذاك عادل راه في ال foyer وقال لك عندك شي sac ما sac ديالك تما، دوزي باش تاخديه. foyer مسدود. سيري دابا راه محلول، هذا باش شوية ويسدو وطيري. انا غنطير. اشوفاه راه باقي ما ساليتش الهضرة معاك، غنرجع ونكملوا الهضرة. مزيان تبارك الله. وجدوا راسكم، هاي جاية. يلا يلا. سي سليماني، عادل، سي سليماني، ويلي فين هما؟ عادل. ليسي عليك بعد وبعد اخرى تنفس. بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله عليك. علاش كديروا بحال هكا؟ انا مفاجأة، سنة حلوة. عيد ميلاد سعيد. joyeux anniversaire. شوفي راسك شحال عزيزة يا الكذاب. ها؟